شو تذكرت؟ كيف وصلنا لهون؟ كيف فتنا من الباب وكيف؟ اوعى تكون عم بتجرب تفكر انه انا معقول اعمل. يلي عملوا ابنكم شو بتسموه؟ ليش شو عمل؟ كل شيء عملته اني جوز؟ بفهمش ليه بدها تعمل هيك؟ بدها تقبل غصب عنها. انا مش قادر صدق حظي العاطل. شو؟ رجع عريس الغفلة؟ بيي شو جابكن هلا بهالليل؟ جابنا؟